السلام عليكم جميعا، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم على قناتكم السي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة، القناة اللي مختصة غير في مجال بيع وشراء السيارات المستعملة. اليوم جايبين لكم هاد السيارة اللي قد تجيب مراعاة les messages والتعاليق اللي تتخليو لنا اسفل الفيديو. اليوم جايبين لكم هاد السيارة Golf 4، كما تشوفوا سيارة ممتازة، سيارة اللي باقا واقفة، الصباغه d'origine ديالها، كلشي في الطوموبيل باقي مزيان، jamais accidentée، موديل 2000، طوموبيل ديال البلاد، carte grise. اللي بغات السيارة مرحبا به، جوينطات الومنيوم، مهيبة السياره. اللي بغاها مرحبا به على الرقم الداير الشاشة او الرقم اللي غادي نخلي لكم في اسفل الفيديو ديال صاحب السياره، وان شاء الله اللي كان مكتبه له شي حاجة راه غادي يديها. اللي بغى يبيع السيارة ولا اللي بغى يشري مرحبا به على الرقم الظاهر على الشاشة اللي هو 06 93 65 33 61. هذا هو الرقم الظاهر على الشاشة. نتمنى تابوناو معايا في القناة، تفعلوا خاصية الجرس، ديروا لايك للفيديو. الثمن ديال هاد السيارة هو 5,800,000. اللي بغاها مرحبا به، اللي بغات السيارة مرحبا به على الراس والعين، يتواصل معنا ويكون خير.